السلام عليكم الاخوان، ما رجعت لكم فيديو جديد. والفيديو اليوم غيكون على بلوم وعلى التحديث جديد والموسم الثاني اللي انطلق اليوم. المهم الضجة اللي داروا، المهم زادوا طولوا علينا، مازال غادي يبقى معنا ربما حتى الربع الثاني من 2025. المهم هادشي تيبان لي على حسب الموسم الثاني، ويقدر يكون يأجلوا فيه، يقدر يكون في شهر واحد. المهم حاليا مازال ما كاين حتى شي اخبار. mais دابا بالنسبة للموسم الثاني او ال saison deux اللي بدات، كيفاش الطريقة خدمة عليها، المهم غنعرفو هادشي هذا كامل. المهم اول حاجة نمشيو نشوفو. المهم انا شديت التدوينه ديالهم من ال groupe officiel ديالهم وترجمتها. المهم اهم حاجة جات فيها هي المهم بنادم تيسول بالنسبة للنقاط اللي جمعنا في الموسم الاول وشنو المصير ديالها. هما هنايا في هاد الفترة هنايا قالك هل لديك Blum Point من الموسم الأول؟ شنو قالك؟ لا تزال هنا لتبقى وتكافئ كل ما تقدمت. يعني مازال يكونوا المهام بحال ديما، ال frame في 8 السوايع دير المهام ديالك، تشوف الفيديو، تحط الكود، هادشي هذا غادي يبقى عادي. غير هي تزيد الحاجة اللي تزادت في هاد الموسم هذا هو أنه غادي يكون المهم ركزوا بزاف على التداول، باش تداول على العملات اللي كاينه في المنصة ديالهم اللي هما الميمباد. قال لك كيفية كسب النقاط في ميم، قم بإطلاق الرمز الخاص بك ميمباد، غادي تدي 500 نقطة. إلا وصل ديك العملة اللي صاوبتي وصلت لديك تدي 10,000 نقطة. وإلا تداولتي 10 دولار في الميمباد غادي يدي 50 نقطة. إلا تداولتي 10 نقاط المهم في ال bot، راه كاين في ال bot، المهم غادي نشوفو هادشي مع بعضياتنا، غادي 750 نقطة. المهم نمشيو لل bot، نرجعو لل bot ديالنا ونشوفهم علاش دواو. بالنسبة للخدمة راه عادي، مازال كتفريمي الساعة عادي، كتسنى الوقت ديالك 8 السوايع كتفريمي، كتحاول واش خدام هنايا، تشوف الوقت راه خدام 8 السوايع، تجي دير claim وصافي بحال ديما. mais داكشي اللي هضروا عليه في ال saison الثاني هو هذا، واللي صراحة انا ما كنصحش به بنادم، حيت كاين فيه مخاطر كثيرة. غير هي حاجة واحدة، يعني بامكانك انا في المهام اللي عاطينا هنايا، شوف المهم الا درتي coin ديالك غادي دي فيه. المهم هادو هنايا كل ما كدير حتى شي معاملة وكداول كتجي كتلقى عندك claim هنايا بالخضر. التداول هو كالتالي، كتجي هنايا اللي هضروا عليه كيفاش تكري ال token ديالك، تدير المهم السمية ديال ديك العملة، المهم المعلومات عليها. هنا كدير التصويره اللي انت باغي، المهم اللي غادا تكون في الواجهة ديال العملة ديالك. المهم كدير continue وكتكمل. المهم تتخلص على ما شفت انايا، المهم 0.72 من عملة طون بالمصاريف بكلشي ديالها. المهم هادشي اللي شفت، ما نكريش هنا، نقدر نكريو عاد. قالك يمكن لك تداول هنايا 10 دولار باش تدي 50 نقطة. المهم شي هنايا غادي تدخل تشري عملة في اي لحظة، يقدر يدامبي ليك ويبيع خونا مول العملة ويجمع الصريف ديالو ويقولك السلام عليكم. داكشي علاش ما كنصحش بها. حنا ال bot غادي نخدمو عليه كيف العادة، كي ديما كنخدمو في الفابور، كنتسناو 8 السوايع، كنكليميو، كنلعبو الالعاب ديالنا هنايا play. ما كندخلش ليها بزاف، راه عرفتي شحال 376. المهم ال bot راه عليه الضغط ما تيبغيش يدخل. هنا بالنسبة للإحالات اللي عندك وشحال كتربح عليهم، المهم. wallet ديالك هنايا، خصك تكون مكونيكتي ال wallet ديالك، وبلا بنادم ما يبقى يتخلع يقول لك لا غادي يضيعوا النقاط ديالنا، صافي هذا غير نصب. غير حاليا باقي ما كان، المهم ما بين والو، غير هي حاليا جميع البوتات ولاو كيطلبوا يعني تخلص فيهم، ما بقاوش البوتات كما كانوا في الاول كنا نستافدوا منهم فابور. mais حاليا حنا بلو ما نخدمو عليها فابور وغادي نجمعو النقاط ديالنا، واللي دارو حنا ما خاسرين والو، راه كلشي عندنا فابور. المهم هذا هو التوضيح اللي كان عندنا، وبنادم يخدم على راسو. هادشي هذا صراحة فيه فلوس، خاص غير المثابرة، ما تملش اي bot جا قدامك، اي مشروع خدم عليه، واخا غير $1 $2، المهم نص دولار ماشي مشكل. المهم غادي يجي واحد ال bot اللي غادي يعطيك شنو تدير هنا، تحاول انك تجمع راس المال وتمشي تتعلم شي حاجة اللي تقدر تستثمر هاد راس المال الصغير اللي كتشوفو نتا وكتشدو من هاد البوتات، تقدر تكبرو. وراه كاين بزاف ديال الطرق، غير خص بنادم يقلب على راسو. المهم ما نهضرش بزاف، السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.